سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في نوفيل فيديو معايا. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو تاع اليوم. هذه سي لا دوزيام مور لو روتور ديالي. دونك راح تكون روتيني الصباحي مع لا ميثود فلاي ليدي. هذه لا ميثود عندي 3 موا هكذاك من اللي نتبع فيها، وفرانشمون سي اون ميثود هايله سورتو بور لي فام كي ترافاي واللي ما عندهمش بزاف الوقت وما حابينش ثاني يجوزوا كاع حياتهم مع الميناج. دونك انا حنمد لكم اليوم 5 حوايج نديرهم اوتوماتيكمون شاك ماتان. دي فوا نقص دي فوا نزيد بيان سور سولون الوقت وسولون اسكو نقعد في الدار ولا نخرج. الحاجه الاولى الاعتناء بالنفس، يعني لازم تسبقوا في روحكم، سي تري امبورطون باش تقدروا تلتاو بداركم بولادكم برجالكم اكسيتيرا. دونك انا لهنايا جو مو لاف نستعمل هذاك لو راح نوريه لكم دوكا لو سافون هذاك اكسفوليون باش نقي مون فيزاج. دي فوا نستعملو لابريميدي دي فوا صباح، سا ديبون كون جو مو ماكي نخليه بور لابريميدي. وندير تانيك اون هيدراتاسيون بنيفيا. شريت تانيك ريسامون un sérum هكذايا فيتامين سي. je suis en train de le tester. bon pour l'instant ما شفتش حتى ديفيرونس، ما نكذبش عليكم، mais bon je le mets quand même. des fois نحطو تحت لو ماكياج يقول لك يفيكس لو ميك اب. bref donc voilà المهم نلتاب عمري و je prends un bon petit déjeuner. نبدل حوايجي، ما نقعدش ندور بالبيجاما تاني سي تري امبورطون. je m'hydrate les lèvres، يعني نسبق في روحي tout simplement. سيو تنوضوا قبل ولادكم نقولوا 10 minutes ولا تكفي largement même pas 5 minutes تفروها rapidement باش تلتاو بعمركم. كما قلت لكم في الدار سيو ما تقعدوش بان بيجاما. البيجاما ما نديروش نرقدوا ولا لا مانيش نعلم لكم حاجه جديده، مي كوميم اون روب دانتيريور ماشي نون بلو تلبسوا كراكو، مي اون روب دانتيريور ولا حوايج تاع الدار كاينين دوكا دو جولي شوز يتباعوا، هذوك خلوهم غير بوندون لا جورني وبيجاما تاع الليل. دونك قلت لكم تي ديجوني ناخذ انا هذيك لا بواسون هذيك بروتييني، نحط توجور بنانه الحليب شويه ما وشوفان. وانتانيك ندير واش عندي في الدار، ولا حبيت ندير مكسرات دي فوا ندير تمر البور دو كاكاوات دايوغ خلاص لي. واللي تحب ديرو سي تري فاسيل ان فات. تشرو الكاوكاو تحمسوه بيان كوم يفو، لازم فريمون يولي بيان دوغي، ومن بعد ترحوه كي يكون هكذاك سخيخن يعني بدا يبرد، ترحوه تقعدوا غير ترحوه فيه في الهاشوار حتى نوين يولي اون كريم. هذاك هو لو بور دو كاكاوات. ضايا قولي في لي كومونتير ولا حابين ندير لكم ثاني روتيني المسائي ويعني لابريميدي اي لو سوار مع فلاي ليدي توجور. سما لا ميثود ديالها انا جو مانسبير منها، يعني مانيش نطبقها 100% با دو تو، مي جو مانسبير وندير الحوايج اللي خرجوا عليا توجور في نيمبورط كال ميثود. كي تشوفوا دي فيديو سور يوتيوب ولا ما لازمش ديروا كوبي كولي، باسكو لازم تطبقوها على حسابكم نتوما، على حساب حياتكم، على حساب فوتر فيزيون، يعني كل واحد كيفاش يشوف لي شوز. وهادو ما ميثود مديورين باش يساعدوكم، ماشي باش تولي لكم اون بونيسيون، يعني شغل عقاب راكو اوبليجي ديروا ديك الحاجه. ديروا لي شوز بار بليزير. وسيو توجور فو فيكسي ان كاردور صباح ان كاردور لابريميدي بور فوتر روتين، يعني لازم تكون عندكم اون روتين حوايج تعاودوهم شاك ماتان اي شاك سوار باش داركم تقعد توجور كوا برون فادير كل حاجه تكون في بلاصتها اكسيتيرا. وعندي ميم اون روتين تاع لا سيمين تحبوا تانيك نديرها لكم، قولوا لي في لي كومونتير. دونك لهنا ندوز ديريكتومون لو بوين نيميرو 2 اللي هو فيدي لو لاف فيسيل. هذه سي تري امبورطون باسكو انا بوندون لا جورني كامل وانا نعمر في داك لاف فيسيل ديالي، دوكو لازم الصباح نفرغو اوتوماتيكمون نفرغو. واللي عندها ما عندهاش لا فيسيل بيان سور تفرغ لي غوتوار، وكاين اللي يفرغوه في الليل. كل واحد يدير كيما يحب. ليسونسيال فو ديباراسي فوتر ايفيي، فرغوا فوتر لاف فيسيل وحطوا الماء نتاع لو بتي ديجوني داخل فوتر لاف فيسيل ولا غسلوهم بيدكم. فوالا في لا فيديو الاخرى لحقوني شويه دي كيسيون على مون لا فيسيل. انا جلي اشتي en janvier، عنده دوكا 6 mois ملي شريتو. و c'est la marque Midea, c'est une marque مليحه. je l'avais acheté انا 5 مليون 800 بصح دوكا خلاص راهم 6 مليون اي كالك حتى 7 مليون اي كالك، زادوا لهم بالبزاف. دونك فرانشمون رحمه ربي، يعني الواحد ما يكذبش، رحمه ربي الحمد لله. تهنيت من الماعن وليكزيما باسكو انا جي ان بروبليم دو بو. دونك لهنا يقعدوا لي غير العفايس تاع ما نقولوا الكبار ولا تاع الالومنيوم ولا نغسلهم بيدي، مي حاجه واحده اخرى كامل نديرها داخل لاف فيسيل. دي فوا نعمر اليوم وزيد نعمر غدوه باش نلونسيه. دونك فرانشمون اللي تقدر اللي عندها لي مويان انا نقول لك غير فونس، ما تندميش عليه والله العظيم. و بور سكي دي مارك كاين اون الجيري كاين هذيك كوندي، كاين كوندور، اريس تون نو اريس
واريستون غاليه بزاف. دونك اريس لي موان شير. كاين لو شوا انت ودراهمك تو سامبلومون. مي ولا تسقسوني باسكو على بالي بلي كيلحقوني دي كيسيون دي انستغرام ضلوا تقولوا لي هضرنا على لا فيسال ديالك. انا نقول لكم ولا عندكم دراهم يفو با ايزيتي باسكو فرانشمون تنحي لكم واحد التعب شغل عندكم بنادم يعاونكم في الكوزينه تو سامبلومون. دونك لهنايا بارطاجيت معكم كامل لي مومون تاع لا ماتيني ديالي. بيان سور كنفرغ لا فيسيل اوتوماتيكمون نحط كاع الماء بروبر في بلاصتهم. اي هاد لي بلاكار هادوما ديالي فو فريمون كندير نهار ونقيهم صافي فريمون من رمضان ما عاودتش جبدتهم ومسحت تو. جي با يو الطون هاد لا سيمين بعدا نعستو الباك اكسيتيرا اليوم باسكو سي ما جورني سي بور سا. مي سينون نخرج على 7 ندخل للدار على 7 دونك ما عنديش 1 مينوت بور فيغ هكذايا دي شوز زياده على لي روتين ديالي. دونك كيما قلت لكم مع فلاي ليدي عندي لا روتين دو ماتان ولا روتين دو سوار ولا لابريميدي تانيك. وعندي لو سكون ابل لو بليسينغ ان فلاي ليدي وهي يعني التنظيف الاسبوعي. داكوغ دونك عندكم خطره في السمانه ديروا سيغتان تاش باش الدار تقعد بروبر. و في لا روتين دو سوار اللي نديرو 15 مينوت دو زون. ان شاء الله نكسبيكي لكم كل حاجه بس قلتوا لي كاينه هضرينا على فلاي ليدي في يوتيوب كيتولي مي مانيش حابه ندير لكم اون فيديو فاس كاميرا اي تو سا سيغ ريان ديجا ما تشوفونيش اون بليس ما نحبش نهضر بزاف. جو بريفير ندير لكم دي سيكونس دو ميناج وين تشوفوا ريالمون مي روتين كيما لهنا باغ اكزومبل تقدروا تحكموا ورقه وستيلو تكتبوا نيميرو 1 نيميرو 2 3 4 5 وتسيو تبقوها بوندون 20 30 جور حتى وين تدخل بيان وتولي لكم فريمون اون روتين. دونك لهنا كيما شفتوا نيميرو 3 ندوزو لسويش اند سوايب في لا روتين تاع فلاليدي واسمها سويش اند سوايب اللي هي تو سامبلومون تنظيف الحمام والمرحاض يعني اللافابو اي لا لونيت دو تواليت لا كوفيت. دونك لهنا انا نستعمل هذاك البرودوي اللي وريته لكم ملتي يوزاج تاع امير فريمون هايل على بالكم يلي ديزانفيكتون اون بليس ريحته بزاف شابه. كاين منكم في انستغرام اللي شراوه وقالوا لي بليك عجبهم. دونك انا لهنا نجوز نفشفش هكذايا ونمسح بيان نشلل ابري على لا فان نجوز ان شيفون ميكروفيبر باش كيما نقولوا نقصح بيان نحي كامل هذوك القراب تاع الماء ونسيي ندير هاد لوبيراسيون تو لي جور كيما نقدرش نديرها ان جور سور دو. ليسونسيال لازم ندوزو على اللافابو او موان اون فوا في شاك دو جور باش يقعد لكم بروبر كي نهار تنقوه تاع الصح ما يخدلكوش بزاف الوقت وما يكونش بزاف موسخ. دونك راح ندير لا ميم اوبيراسيون في لي تواليت حاشاكم دايوغ قلت معليش جو بارطاج معاكم بور فو موتيفي باسكو على بالي انا وحده كي نشوف هكا لي فيديو تاع الميناج سا موتيف. دونك في لي تواليت انا باغ كونطخ سوا نستعمل هذاك امير باسكو لي ديزانفيكتون دونك يعقم تانيك الاسطح لي سيرفاس ولا كاريمون نحكم قرعه ندير فيها الماء ولو جافيل نخلط نص ونستعمل هذيك القرعه نخليها في التواليت انا نستعملها غير تماك. دي فوا نحب نجوز هكا فيت في ولا وشنو انا ما نستعملش ان شيفون لهنايا في لا كوفيت تاع لي تواليت نستعمل لو بابي تواليت شوف سا بلو هيجينيك ما على باليش صار نمسح ونرمي. فهمتوا واش حبيت نقول لكم ما نقعدش هذاك الشيفون لازم نغسلو سيغ بلاص بلو جافيل تو باغ كونطخ نمسح بابي تواليت حاشاكم ونرمي كل حاجه ومن بعد نشلل ان شيفون بالماء بيان كوم يفو ونجوز كامل بان شيفون هذاك الشيفون يتغسل ديراكتومون. كاينه حاجه ثاني كنمد لكم ان كونساي بور سكي دي شيفون جو بونس كو لا بليبار نديرو هكذا يعني يفو ريزيرفي كل شيفونه للبلاصتها. باغ اكزومبل في تواليت عندكم دو شيفون تبدلوا بهم هذوك هما في الكوزينه اللي مش يتخلطوا لكمش اللي استعملوهم صال دو بان وحدهم بون تاع الغبار وكل حاجه تاع الزجاجه باينين هذوك. مي لي شيفون جينيرال ما لازمش يتخلطوا لكم ديروا دي كولور سينو كود كولور زعما البلو خلوهم للتواليت الفيغ الصال دو بان وهي رايحه. دونك بغاف لهنايا انايا كملت كامل لو سويش اند سوايب ديالي ومن بعد جست دونك النيميرو 4 نوريه لكم جست ابري. من قبل الجزء نيميرو 4 حبيت نوريكم ثاني واحد البرودوي شريته هذا انا فاهين تاع ماتيرنال فوتر في انستغرام هضرت عليه. انا مداريه نشري لو بلو مداريه نشريه فريمون نشريه نقسمو على زوج نديرو داخل لاشاس دو باش يخرج الماء بلو او ميم طون يل ديزانفيكتي تو. وهذا نو هذا فيغ
وفيه لداخل لو جافيل. دوكو كي تدخلوا داخل لا شاس دو ديالكم كون فو تيغي فوتر شاس تخرج معاها لو جافيل صافي لو فون تاع لا كيفات ما يصفرش. فوالا دونك فرانشمون عجبني بزاف، شريتو 27,000 هدايا و استعملته ديراكتومون. بيان سور انا كي نشري برودوي جديد لازم نستعملو، شغل نحس ندشنو شغل كيما كي نشري بيجاما جديده لازم نروح ندوش ونلبسها. Enfin bref, donc là نجوزو numéro 4 justement اللي هو s'occuper du linge، يعني نغسل الحوايج. chaque matin نلونسي une machine ندير فيها البرودوي نلونسيها وننشر الحوايج و سي بون. في الليل في لا روتين دو سوار تماك وين نطوي ونخبي. دونك ولا تحبوا ندير لكم encore une fois la routine du soir قولوا لي في les commentaires. Enfin la dernière des choses راح نديرو لي لي. دونك هنا درت لكم ان بو دو ماجي زعما بصبعتيه هكذا والحاله. نديرو لي لي بور سكي دو كونساي تاع البنات ايفيتي تحطوا بزاف المخايد، ديروا زوج مخايد برينسيبال باينين و دي دو جوتي ولا اي بي سي تو سي سوفيزون. هكذا ما تعجوش بديروا فوتر لي شاك ماتان. فوالا البنات هذه لا فيديو تاع اليوم، جيسبر تكون عجبتكم. انا فرانشمون جو مي سوي بيان اموزي على فيلمي وفرحت بزاف كي عاودتوا لي اليوتيوب. يعطيكم الصحه على لي كومونتير ديالكم في لا ديرنيير فيديو. صح جي بيردو لا فيزيبيليتي على جال عامين وانا حابسه، مي ان شاء الله بالعقل اون فا ريبروندر لا كوميونيتي ديالنا. ان توكا فرحت بزاف بلي زابوني فيدال ديالي اللي مازالهم يلحقوهم لي نوتيفيكاسيون، مازالهم يتبعوا لي فيديو ديالي. يعطيكم الصحه فريمون من قلبي. نقول لكم ان توكا شاك فوندردي ان شاء الله على 6 نحط لكم فيديو في الاول. اون فا ايساي تونير لو ريتم بعد نزيدو غير بشويه. Merci encore d'avoir regardé cette vidéo. تهلاو في روحتكم وفي الناس تحبوهم et à très bientôt ان شاء الله.